ماشي خويا علقنا عليها. ماك تشوف في هذا الملعب علي، عرفتوه ولا ما عرفتوش؟ الملعب هذا يا خويا علي ملعب جميل جدا، ماك تشوف فيه صوره من كل مكان. الملعب هذا هو ملعب الوا ايبوم. هذا ملعب الوا ايبوم راح يحتضن لقاء نيجيريا الجزائر يوم 12 نوفمبر. ملعب يوم 12 نوفمبر بداية من الساعة 5:30. هذا في نيجيريا. اكوا ايبوم، هذا الملعب في نيجيريا، نعم، اللي حتلعب فيه الجزائر المباراة الثانية بعد الكاميرون. وريني صوره تاع عليا ويضرب في راسه، علاش عليك؟ وهذا الملعب نعطيك برك معلومه، نعطيك معلومة انه الملعب هذا، عاود وريني الصور، تم بداية الاشغال فيه في 2012 وانتهت في 2014. Voilà. عامين بالضبط. خلاص، الملعب يتسع ل 50,000 متفرج والتكلفة تاعو كانت 96 مليون دولار. شحال رانا خاسرين حنا غير على الأرضية تاع ملعب 5 جويلية؟ الناس راهي تبني في les stades، بنات ستاد راح يلعبوا فيه. هذا هو اللي annoncاوه باش يلعبوا فيه نيجيريا Algérie، يرفد 50 mille، بدا في 2012، خلص في 2014. وقتاش بدينا احنا ملعب براقي؟ وقتاش بدينا ملعب تيزي وزو؟ وقتاش بدينا ملعب وهران؟ وقتاش بدينا ملعب 5 جويلية؟ La pelouse برك سقامت لنا اكثر من la somme هذه. عليه ما علقتناش، غير تحكم راسك برك. ودارت شركة جوليوس برجر النيجيريه، شركة نيجيريه هي اللي اسسته، هي اللي دارت الاشغال فيه عليه. وعندها équipe football. وعندها équipe تاع football، فريق جوليوس برجر. قال لك عمي مراد الله يرحمه، l'ancien الله combattant يرحمه. mort، قال لك حمل ولا همل. حمل ولا همل، لا. مؤسفة مؤسفة الامور مثل هذه. ملعب 5 جويلية يغلق Triste. 6 اسابيع باش Triste، triste، vraiment triste. 2 ans، 2 ans خدموا stade. Triste، triste. 96 أنا عن مليون. بالي، عن بالي والله بكل صراحة اقسم بالله ثلاث، غير عن بالي جاي في دبي ولا في القطر، اللي في نيجيريا راك قتلتني كاع خلاص. Eh ben في نيجيريا. رشيد عباد. غيور غيور. غيور، لا، غيور. غير لا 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 Parce que لا هو في نيجيريا لعب في سيريلا. لا لا ماشي لا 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 لا. كيفاش كانوا؟ شوف الملعب كيفاش. لا كيفاش لا ولاو؟ لا تردوان، مقرا اللي ما يغيرش على الوطن تاعو ماهوش بنادم. راني قصر، خويا. راني قصر. لا لا، سامح لي خويا، الناس sacrifiات، شوف من الثورة وارواح ومن بعد العشريه السوداء، الناس راحت في ارض مقران، ومن بعد اليوم تشوف نيجيريا دير لك ستاد كيما هذا. في عامين. في عامين. انا والله عن بالي في قطر ولا في امارات. هذا الماتش احنا اللي ما يعيدوش في الحال سامح عامين لي. في عامين en période نتاع بوكو حرام اللي راهم déstabilisé pratiquement toute l'Afrique. Donc c'est pas une affaire d'insécurité، ما نقدروش نبني. كي يشوفوا 96 مليون دولار في عامين، جوليوس برجر شركة نيجيريه تبني ستاد، حنا الملاعب تاعنا قريب رانا رايحين يجوا ولاد ولادنا باش يشوفوا الستاد تاع براقي حسين. كل عام يقولوا لنا هذا العام هاد العام. ستاد براقي، stade stade تيزي وزو. Stade واسمه ستاد وهران، من المفروض كانت تلعب فيه La finale العام اللي la فات. finale تاع العام اللي فات. مازال وراه ملعب تاع سطيف، ملعب تاع سطيف قالوا لنا كاين ملعب ما كانش كاع وقيلا مازال ما بطولة démarrاش وكاع كاع. ال projet. مازال.